بسم الله والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. كل سنة وحضراتكم طيبين. النهاردة طبعا بداية الصوم الكبير. كلكم عارفين ومختبرين أن هذا الصوم هو أهم صوم في الكنيسة القبطية، وأول واحد صام هذا الصيام هو ربنا يسوع المسيح نفسه. عشان كده الكنيسة بتنظر إليه بعين الاعتبار. فاسمحوا لي النهاردة نتكلم عن الصيام عشان يبقى بداية الصيام ونعرف نتفق مع بعض هنعمل ايه يعني. وأنا جمعت لكم آيات كثيرة عن الصيام علشان يبقى الممارسة بتاعتنا حسب الكتاب المقدس، زي ما قالوا الآباء: اجعل لك شاهد على كل عمل تعمله، شاهد من الكتب المقدسة. أولا السيد المسيح نفسه صام هذا الصوم. يقول الكتاب: بعدما صام 40 نهارا و40 ليلة جاع أخيرا. طبعا انتوا عارفين الصيام بتاع المسيح ده اللي فيه الشيطان دنا منه وجربه. واحنا امبارح في احد الرفاع الكنيسة قرت علينا تعليم المسيح من جهة الصيام اللي جه في انجيل متى في الموعظة على الجبل. وبعدين التعليم ده بيربط ما بين الصيام والصلاة والصدقة. هنيجي الاسبوع الجاي يمكن لنا عمر الاحد الاول من الصوم يتكلم عن الكنوز. يعني لو سبت حاجة هتاخد قدامها كنز عند ربنا. إذا تركت مال بتاخد بركة. إذا تركت جسدك بتاخد صحة، تاخد صحة. وإذا تركت إرادتك سلمت ربنا في الصلاة يديك حكمة، كنز سماوي. بعدين هنقرأ بعدها الحد التاني إنجيل التجربة علشان يبقى في نموذج قدامنا، نموذج للنصرة، نموذج للنصرة بربنا يسوع المسيح. بعدين تدور الأحاد بتاعة الصيام الكبير زي ما انتم عارفين: الابن الضال، بعدين السامرية، بعدين المخلع، بعدين المولود أعمى، بعدين الشعانية. في آية جميلة جدا جت في سفر طوبيا بتقول: صالحة الصلاة مع الصوم والصدقة خير من ادخار كنوز الذهب. الآية دي جميلة وماشية مع تعليم الرب يسوع لما ربط بين الصوم والصلاة والصدقة. الصوم لوحده معناها حاجة خاصة بالجسد، لكن لما يرتبط بالصلاة يبقى عمل روحي. عشان كده عايز نتفق ان احنا تلتزموا ان كل يوم تصلوا قداس. كنايس عاملة قداسات في مواعيد متعددة عشان تناسب ظروف كل انسان. يا بخت اللي ظروفه تسمح انه يحضر كل يوم قداس. اللي ظروف شغله مش نافع خالص يبقى على الاقل يكون حريص في القداس اللي هو فيه اجازته الاسبوعية، سواء يوم الجمعة او يوم الاحد او غيره. في بقى نموذج لرجل الله صام وهو داود. انتوا عارفين داود بعد ما غلط غلطته الشهيرة الزنا والقتل، المرأة التي أخطأ معها حبلت وولدت ولد. كان هو اتجوز الست دي خلاص، كان جوزها توفى واتجوزها، فصار ده ابن طبيعي شرعي يعني. وبعدين الولد مرض، فداود لما ابنه مرض صام.
يقول كده: فسأل داود الله من أجل الصبي، وصام داود صوما، ودخل وبات مضطجعا على الأرض. مضطجعا على الأرض علامة زي الحداد، زعل، تقشف، نوع من بيذل نفسه قدام ربنا. وقعد بالمنظر ده لغاية ما الولد مات. فعبيده قالوا إذا كان هو كان عيان عمل في نفسه كده، مش حل لو مات نقول له إيه بقى. فهو لاحظ إن هم متوترين، فسألهم: هل مات الولد؟ فقالوا له: مات. فقام غسل وجهه وغير ملابسه وقال لهم: هاتوا لي أكل وأكل. فسألوه: إيه التصرف العجيب اللي أنت عملته؟ لما كان عيان حزنت وبكيت وصمت وصليت ونمت على الأرض وامتنعت عن الأكل، ولما مات قمت وغيرت حالك. فقال لهم الآية الجميلة دي: الآن قد مات، فلماذا أصوم؟ هل أقدر أن أرده بعد؟ أنا ذاهب إليه، وأما هو فلا يرجع إليه. القصة دي بتبين أن الصوم بتاع داود كان ليه سبب. بيصوم من أجل موضوع معين، وهو شفاء ابنه. ربنا استجاب له بطريقة غير اللي كان داود بيفكر بيها. يعني المفروض أنا بصلي وصوم عشان حد يخف، مات. فالناس تقول: إيه ده بقى، هو ربنا بيعمل معنا بالعكس، إحنا نقول له شفيه ويموته. لكن داود كان فاهم قصد الله. صحيح هو غلط قبل كده، لكن مش عشان غلط فقد حساسيته لله. طب انت فهمت ايه داود؟ قال: انا في اعماقي كنت اتمنى الواد يعيش، ابني، محدش في الدنيا ابنه رخيص عليه. لكن انا فاهم ربنا عمل كده ليه. هذا الولد كان ثمرة الخطية. لو عاش وكبر هيبقى واقف قدام داود باستمرار يذكره بخطيته، والناس كلها تشاور عليه تقول: ده اللي داود غلط بيه. فربنا قال له: أنا هاخد الولد اللي سبب لك حرج وهديك واحد أحسن منه. عارفين مين اللي جه أحسن منه؟ سليمان نفسه. إذن الله استجاب للصوم وصلوات داود، لكن استجاب له بطريقة غير اللي داود بيفكر بيها. احنا كمان لما بنصوم ونطلب من ربنا في صلواتنا يجب ان احنا نقول له: ولتكن مشيئتك. هو يدبر امورنا حسبما يرى، وبكل تأكيد الله يرى احسن ما احنا بنشوف. خلي بالكم، هقرأ لكم كام نص في ناس بيصوموا لهدف معين. اهو ده كان بيصوم عشان ابنه عيان، في واحد بيصوم عشان في ضيقة جاية على الشعب، في واحد بيصوم عشان في حرب. أسمى أنواع الصيام اللي هي بنصوم عشان ما فيش حاجة. يعني احنا صايمين ليه؟ مفيش حاجة. فده سمو في الصوم والصلاة. احنا يا رب مش عايزين حاجة غير ان احنا نقعد معاك، صايمين عشان نقعد معاك. النموذج الثاني كان ايام يهوشافاط ملك يهوذا. يقول: اتى بنو مؤاب وبنو عمون ومعهم العمونيون على يهوشافاط للمحاربة، جايين يحاربوه. فجاء أناس وأخبار يهوشافاط الملك وقالوا له: قد جاء علينا جمهور كثير من عبر البحر من آرام، وها هم في حصون تمار هي عين جدي. فخاف يهوشافاط. طبعا لما يكون ملك قاعد كده في أمانة الله ويلاقي جيش ضخم جاي عليه شيء مزعج. بس يهوشافاط كان رجلا يعرف الله. عمل ايه بقى لما خاف؟ جعل وجهه
ليطلب الرب ونادى بصوم في كل يهوذا. لهم صوموا نطلب ربنا. طبعا كانت النتيجة انهم انتصروا فعلا في هذه الحرب. ناس جاي عليهم ضيقة فبيطلبوا ربنا عن طريق الصلاة والصوم. برضو في سفر عزرا، تعرفين عزرا كان أحد القادة اللي جابوا الشعب من السبي إلى بلاد يهوذا قبل نحمية. فهو لما ابتدى مشروعه في ان هم يرجعوا عشان يكونوا شعب الله، اول حاجة قال ناديت هناك بصوم على نهر أهوى لكي نتذلل امام إلهنا لنطلب منه طريقا مستقيما لنا ولأطفالنا ولكل ما لنا. هو ناوي ياخد الناس ويمشي، فقال لهم أول حاجة نعملها نصلي ونصوم ونشوف مشورة ربنا. طريقا مستقيمة معناها السكة اللي احنا ماشيين فيها صح ولا غلط، فربنا هو اللي يدلنا. ويعلل صيامه يقول لأني خجلت من أن أطلب من الملك جيشا وفرسانا لينجدون على العدو في الطريق. هو عمال يقول له احنا إلهنا قوي وإلهنا عظيم وعايزين نرجع ونبني الهيكل ونبني البلد ونعبد إلهنا، وأكيد إلهنا لما هنعبده هيبقى سبب خير للمملكة. فالملك قال له مفيش مانع. يقدر يقول له طب هديني جيش بقى ينجدني؟ طب ما انت إلهك قوي. فقال أنا اتكسفت أقول له يديني جيش يحرسنا في السكة، لأننا كلمنا الملك قائلين إن يد إلهنا على كل طالبيه للخير وصولته وغضبه على كل من يتركه. فقال إذن طالما أنا قلت للملك كده وإحنا واثقين في إلهنا نطلب إلهنا. فصمنا وطلبنا ذلك من إلهنا فاستجاب لنا. رجعوا بقى من العراق لغاية فلسطين مفيش قوة تحميهم غير ربنا، لأن احنا واثقين في إلهنا. الصوم والصلاة أقوى سلاح في يد الإنسان. أظن احنا الجيل بتاعنا ده هنقعد نكتب في التاريخ الخبرة بتاعتنا قد ايه في مخاطر هددت الكنيسة. مجرد نصوم ونصلي الدنيا تتشقلب أو تتعدل يعني. فدي إلهنا الحي الحاضر فينا. ياما قالوا الكنيسة فيها أسلحة. طبعا فيها أسلحة. الأسلحة هي الصوم والصلاة، والجنود اللي عندنا هم ملائكة الله والقدسين المحوطين فينا. احنا مش عايشين في وهم ولا في خدعة، احنا حاسين بإيد ربنا في كل خطوة. عشان كده قوتنا في ان احنا نرجع له بالصوم والصلاة. اللي عملوا عزرا عملوا ايضا نحمية. بيقول في اليوم 24 من هذا الشهر اجتمع بنو إسرائيل بالصوم. تخيل بقى لما نحن نقول ايه اجتمع الشعب الكنيسة بالصوم وعليهم مسوح وتراب. المسوح والتراب رمز للتذلل أمام الله. وخلي بالكم الله لا يحتمل أن نتذلل أمامه، يستحملهاش. عارفين لما يكون في إنسان طيب ويجي واحد يعيط له يقول له عشان خاطري عشان خاطري، يقول له خلاص بقى خلاص ما استحملش التذلل. فكم يكون الله. وعشان كده لو تفتكروا في اليوم الثالث من صوم نينوى إنجيل القداس ابتدى بكلمة إن السيد المسيح بيقول للتلاميذ إني أشفق على هذا الجمع لأن لهم معي الآن 3 أيام وهم لا يأكلون. الكنيسة جابت النص ده في اليوم الثالث من الصيام عشان تقول خلي بالكم ربنا دلوقتي بيشفق علينا إن احنا صايمين.
فالتذلل أمام الله بيخلي ربنا يرفع غضبه زي ما حصل مع أهل نينوى. بيقول إني أشفق على هذا الجمع. فاجتمع بنو إسرائيل بالصوم وعليهم مسوح وتراب، وانفصل نسل إسرائيل عن جميع بني الغرباء، غرباء يعني الوثنيين، ووقفوا واعترفوا بخطاياهم وذنوب أبائهم، وأقاموا في مكانهم وقرأوا في سفر شريعة الرب إلههم ربع النهار. وفي الربع الآخر كانوا يحمدون ويسجدون للرب إلههم. ده حاجة بقى نتعلمها اهو. أولا اجتمعوا بالصوم. قدامكم الآية معناها نجتمع مع بعض، محدش يسيبنا بمعنى ما يصومش. لازم نكون مجتمعين في حالة اجتماع دائم. الاجتماع مش في المكان لكن في الحالة. تعرفين يعني ايه؟ يعني كل واحد صايم دلوقتي هو مجتمع معانا، حتى لو كان في استراليا، في امريكا، في اوروبا، في بيتهم دلوقتي، هو في حالة صيام، يبقى احنا كلنا مجتمعين بالصوم. نمرة 2 اجتمعوا بالصوم وعليهم مسوح وتراب. المسوح معناها ملابس بسيطة ترمز للنسكيات. فيبقى برضو نجتمع بالنسك. والتراب علامة الحزن، حزن على الخطية. وانفصلوا عن جميع بني الغرباء، معناها أقطع نفسي من حد غريب زي الشيطان، أو حد بيجرجرني للخطية، زي ما سمعنا النهارده في إنجيل القداس: إن أعصرتك إيدك، إن أعصرتك رجلك، إن أعصرتك عينك اقطعها. يبقى أفصل نفسي عن الغرباء. الغرباء شياطين، الشهوات، الخطايا، السلبيات، ضعفات، ننفصل. ووقفوا واعترفوا بخطاياهم وذنوب أبائهم. يبقى فرصة في الصيام الكبير كلنا لازم نقابل أباء اعترافنا. أهو توجيه من الكتاب المقدس نفسه. واللي بقاله كتير ما بيعترفش يلا على طول بسرعة يشوف أبونا. وأقاموا في مكانهم وقرأوا في سفر شريعة الرب إلههم ربع النهار. ربع النهار يعني كم ساعة؟ 3 ساعات. وهو النهار 12 والليل 12. فربع النهار 3 ساعات يقروا كتاب مقدس. وفي الربع الآخر 3 ساعات تانيين كانوا يحمدون ويسجدون للرب إلههم. يبقى في حاجتين مع الصيام: نصلي ونقرأ كتاب مقدس. النص ده مهم، قدامكم في نحمية 9 من 1 ل3. شوفوا كم ممارسة فيه بتوجيه من ربنا نفسه. كتاب مقدس الاجتماع، محدش يسيبنا. لو لقيت حد مش صايم شجعه، قول له لا لازم تصوم. قول له احنا عايزين ربنا يرضى على مصر، على الشعب. فلو لقيت حد مش صايم معناها انه بيقول يا رب احنا مش مجتمعين، عايزين نجتمع. وبعدين المسوح والتراب يعني البساطة والنسكيات. وبعدين ننفصل عن الخطايا وعن الأشخاص اللي بيسببوا لنا خطايا، ونعترف بخطايانا. طبعا هنا لما قالوا ذنوب أبائهم يعني إيه؟ محدش فينا هيروح يعترف بخطية أبوه، لكن هيقول كانوا بيقولوا كده: احنا يا رب غلطانين، احنا وأبائنا، احنا كلنا يا رب أذنبنا وحدنا عنك. احنا هنا في السبي لأن أبائنا غلطوا فأنت سلمتهم للسبي، واحنا قاعدين هنا لسه في السابع عشان احنا كمان بنغلط.
لكن لما نرجع لك هترضى علينا وترجعنا مرة تاني إلى بلادنا. وبعدين نقرأ كتاب مقدس كتير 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 في الصيام. يعني لو كنت في اليوم العادي بتقرأ إصحاح، يبقى في الصيام تقرأ لك 3 4 10 حسب وقتك ونشاطك، لكن نقرأ كتير كتاب مقدس. وفي الربع الآخر كانوا يحمدون ويسجدون للرب إلههم، اللي هي الصلاة والتسبيح والمطانيات. يسجدون دي المطانيات. في سفر يهوديت برضو في ضيقة. طبعا في نحمية كان عشان يرجعوا من السبي زي عزر، لكن أيام يهوديت كان هناك ضيقة إن الأعداء محوطين حواليهم هيهزموه. صرخ كل الشعب إلى الرب بابتهال عظيم، وذللوا نفوسهم بالصوم والصلاة هم ونساؤهم. على طول ربنا ينظر ويقول كفاية، عارفين حولي عينيك عني لأنهما غلبتاني. ليه؟ لأن الله لا يحتمل أن نبكي أمامه، ولا يحتمل أن احنا نتذلل أمامه. ويهوديت قالت لهم اعلموا أن الرب يستجيب لصلواتكم إن واظبتم على الصوم والصلوات أمام الرب. وبعد ما صاموا أكلوا مع بعض زي العيد، يعني دعا الشيوخ كلهم فأكلوا بعد انقضاء الصوم. انقضاء الصوم معناها كانوا صايمين مع بعض، لأن دلوقتي في ناس يقول لك كل واحد يصوم بمزاجه، كل واحد الميعاد اللي عايزه. لا، اجتمع الشعب، دي مهمة جدا. وبعدين بعد ما بيخلص الصيام هناكل مع بعض. أما يهوديت نفسها قائدة كان على حقويها مسح. الحقوين يعني على وسطها، حتى على وسطها مسح، يعني ملابس خشنة. وكانت تصوم جميع أيام حياتها. تخيل، عشان قائدة ما خلا السبوت، سبت أجازة، ورؤوس الشهور وأعياد آل إسرائيل. زي النظام بتاعنا ان احنا بنبقى صايمين ما عدا الحد والسبت والأعياد. في سفر أستير أيضا اتعرضوا لمأساة بسبب المشورة الرديئة بتاعت هامان، ومضى أمر من الملك بإبادة اليهود في كل المكان. في كل كورة حيثما وصل إليها أمر الملك وسنته، السنة بتاعت الملك، كانت مناحة عظيمة عند اليهود، وصوم وبكاء ونحيب، وانفرش مسح ورماد لكثيرين. انفرش مسح ورماد يعني قعدوا على الأرض اللي فيها رماد وفرشوا تحتيهم مسح، يعني زي الخيش. كان زمان علامة الحزن كده، يعني لغاية قريب في الصعيد كانوا يقعدوا على الأرض ويجيبوا تراب فوق دماغهم، حاجات زي كده. كل الناس أول ما سمعوا بأزمة جاية لهم على طول التفاعل التلقائي من غير ما يقولوا لبعض، كلهم صاموا وبكوا أمام الله. لكن كمان لما مردخاي تكلم مع أستير وقال لها أنت لازم تتدخلي، لازم تتصرفي، قالت له طب هعمل إيه؟ ده أنا لو دخلت عند الملك من غير ما يديني إذن أبقى مخالفة للنظام، ومفيش مش بعيد إنه يموتني. قال لها خلي بالك، ممكن يكون ربنا وصلك للمركز ده عشان اليوم ده بالذات، وإذا أنت ما تدخلتيش ورفعتي هذا العناء عن الشعب، الله يتدخل بطريقته، حد غيرك، بس أنت تبقى مدانة أمام الله. فقالت له الكلام اللي هنقراه ده، قالت له اذهب اجمع جميع اليهود الموجودين في شوشن. شوشن دي العاصمة، البلد زي القاهرة كده. وصوموا من جهتي. صوموا من جهتي يعني صوموا وقولوا يا رب ده عشان خاطر أستير الصيام ده، يعني احنا بنصوم من أجل أستير. ولا تأكلوا ولا تشربوا 3 أيام ليلا ونهارا.
وأنا أيضا وجواري نصوم كذلك، وهكذا أدخل إلى الملك خلاف السنة، فإذا هلكت هلكت. طبعا نتيجة الصيام اللي صاموه الشعب وصامته استير، دخلت الملك قبل شفاعته. عملت ايه بقى؟ خلعت ثياب الملك ولبست ثيابا للحزن والبكاء، وعوض الأطياب المختلفة ألقت على رأسها رمادا وزبلا وذللت جسدها بالصوم. المنظر دوت خلي ربنا يقول استجيب استجيب، خلاص استجيب، ما بستحملش التعب. فاحنا برضو عندنا هون درس من داود، من يهوشافاط، من عزرا، من نحمية، من يهوديت، ومن أستير. داود في المزمور كان بيعاتب ويقول ليه الناس اللي أنا بخدمهم يقوموا ضدي يتعبوني؟ أنا ما عملت لهمش حاجة وحش، بالعكس أنا في مرضهم كان لباسي مسحا وأذللت بالصوم نفسي. لما يكون واحد تعبان أنا كنت بتعب عليه وبأشاركه في تعبه، إن أنا أروح أزوره وأنا لابس مسوح، مش لابس ملابس فاخرة وأنا الملك، وأذل نفسي بالصوم عشان خاطره، ومع ذلك يقوموا عليا ويضطهدوني. بس يهمني كلمة أذللت بالصوم نفسي. خلي بالكم، عايزين نتفق، احنا طبعا متعودين على الصيام من زمان، بس برضو نحاسس ان احنا شوية ابتدينا نتدلع. يعني موائد الصيام بقت فاخرة وعامرة. نفسي نفتكر كلمة أذللت بالصوم نفسي. طبعا هي بتبان لما الواحد يصوم انقطاعي فترة طويلة يبقى يعني مرهق وتعبان، لكن كمان لما ناكل بلاش الأنواع الفاخرة الكثيرة. يعني خلي برضو الصيام اسمه تذلل أمام الله. احنا الصيام الكبير اللحن اللي بنصلي بيه اسمه اللحن التذللي، اللي هو طوبى للروح مع المساكين ده. ويقول في مزمور آخر أبكيت بصوم نفسي، أبكيت نفسي. يعني الواحد لما يصوم مشاعره الروحية يبقى فيها نوع من العودة والتوبة، وعلامة التوبة هي البكاء. ويقول في مزمور آخر ركبتاي ارتعشتا من الصوم ولحمي هزل عن سمن. يعني نتيجة الصيام رجلي ارتعشت. ده صيام حقيقي بقى، مش صيام بتاع واحد بيغير أكله ويملى بطنه بالأكل النباتي. واحد صايم صايم. ركبتاي ارتعشتا من الصوم ولحمي هزل عن سمن. طيب هل معنى الكلام اللي أنا بقوله الواحد يعيش بقى 55 يوم متنكد وباكي وقاعد على التراب ومنظر ده؟ حقيقة لو كان يليق بالعهد القديم لا يليق بالعهد الجديد، لأن احنا المسيح أعطانا الفرح حتى في الصوم. أنا أول كلمة قلتها لكم النهارده كل سنة وأنتم طيبين. الصوم بالنسبة لنا صار مناسبة للتعييد. عشان كده في زكريا يقول كلمة تفرح: هكذا قال رب الجنود إن صوم الشهر الرابع وصوم الخامس وصوم السابع وصوم العاشر يكون لبيت يهوذا ابتهاجا وفرحا وأعيادا طيبة، فأحب الحق والسلام. لاحظوا بقى، فكروا معايا وجاوبوني. صوم الشهر الرابع والخامس والسابع والعاشر ده أصوام دورية كل سنة ولا مرة وعدت؟ دورية. طب دي ليها سبب؟ يعني زي مثلا أستير وزي يهوديت وزي عزرا وزي نحمية ملهاش سبب. امال دي ايه؟
زي ما احنا صايمين دلوقتي. إذا في صيام ليه سبب. صمنا مثلا علشان في ضيقة بتمر بمصر، نصوم 3 أيام، فنقف نبكي في القداسات من أجل الضيقة. محتاجين حاجة من ربنا زي أيام انتخاب البابا، بنصرخ ونقول له يا رب اظهر مشيئتك، في سبب. لكن الصيام الكبير عامل زي كده بالظبط، صوم الشهر الرابع والخامس والسابع والعاشر، متفقين كل شهر بنصوم كم يوم، أيامهم يعني في اليهود. فالصيام ده بالنسبة لهم هيكون ايه؟ زي بتاعنا بقى، ابتهاجا وفرحا وأعيادا طيبة. فأحب الحق والسلام. احنا برضو صيامنا ابتهاج وفرح وأعياد طيبة. شوفوا احنا ألحنا وقداساتنا شكلها ايه في الصيام، قد ايه الناس فرحانة ومنتعشة وأيام جميلة. شوفوا لما ادينا النهارده أول يوم، هتلاقوا بسرعة جري الصيام من كتر فرحته وحلاوته. أسبوع يجر أسبوع، ونلاقي نفسنا فرحانين بأحد الابن الضال وأحد السامرية والمخلع وأحد التناصير والشعانين والبسخة والجمعة العظيمة، كلها أيام مبهجة. فهذا الصوم صوم ابتهاج وفرح وأعياد طيبة. في سفر أرميا هناك أيضا تعليم كيف نعيش الصوم. ربنا قال له ادخل أنت واقرأ في الدرج. ايه الدرج؟ السفر، كتاب يعني. بس ما كانش زمان الكتب تطبع بالمنظر ده وتبقى ضرفتين كده، كان بيبقى زي الرول يسموه الدرج. ادخل أنت واقرأ في الدرج الذي كتبت عن فمي كل كلام الرب في أذان الشعب في بيت الرب في يوم الصوم. طبعا هو بيقول له يعني اقرأ النبوة اللي انت كتبتها اللي هو سفر أرميا، يقرأه في يوم الصوم، واقرأه أيضا في أذان كل يهوذا القادمين من مدنهم. دي زي أيام عذراء لما قالوا ربع النهار يقروا في الشريعة والربع الثاني يحمدوا الرب ويسجدون. ده معناها برضو لازم نقرأ كتير في كتاب المقدس. وهتلاحظوا ان كنيستنا طول السنة بنقرأ كتاب مقدس، نيجي في الصيام بالذات بنزود، تلاقي الصبح في باكر في نبوات، وتزيد اكتر في البسخ. كل صلوات البسخ عبارة عن قراءات من كتاب مقدس. وهتلاقوا في البسخة دي بنقرأ سفر المزامير كله يوم الجمعة العظيمة، وبنقرأ سفر الرؤيا كله ليلة أبو غلامسيس، وبنقرأ إنجيل متى ولوقا ومرقس ويوحنا في الأيام بتاعة البسخة، وبيقرأ سفر أيوب يوم الأربع، أسفار كامل، وبيقرأ سفر طوبيا في وسط الصيام الكبير. كأن الكنيسة بتقول ده موسم للقراءة. وأيضا في سفر أرميا في إشارة للصيام. كان في السنة 5 ليهوياقيم ابن يوشيا ملك يهوذا في الشهر 9 أنهم نادوا لصوم أمام الرب كل الشعب في أورشليم وكل الشعب القادمين من مدن يهوذا إلى أورشليم. كله جاي يعيد، فقال لهم يلا فرصة واحنا مع بعض نصوم علشان نرجع لربنا بالتوبة. وفي سفر دانيال طبعا غير النص اللي انا جايبه، في بداية السفر جم اختاروا احسن الشباب الموجودين في بابل يقدموهم للملك عشان يختار منهم اللي يبقوا موظفين عموميين عند وزراء وغيره يعني. فكان من ضمنهم دانيال والثلاثة فتية شدرخ وميشخ وعبد الناغو. وبعدين بص لقوا الأكل اللي جايبينه عشان يأكلوه ما ينفعهمش، لأن هم يهود وليهم نظام مخصوص في الأكل، ومع الأكل جايبين خمور وغيره.
فقالوا للراجل المسؤول احنا الاكل ده ما ينفعناش. طب انتوا تاكلوا ايه؟ قالوا احنا عايزين بقول قطاني، بقول فول وعدس وكده يعني. فقال لهم ده انتوا لو اكلتوا الحاجات دي تخسوا والملك يعاقبني. قالوا له جرب عبيدك 10 ايام، لو احنا تعبنا من الاكل اللي احنا بنحبه تبقى تدينا الاكل اللي انت عايزه. وفعلا صاموا 10 ايام، وفي اخرهم كانوا هم اكثر صحة واكثر قوة من كل الشباب اللي متجمعين عشان يقدموهم للملك. فاستمروا على اكلهم اللي مفهوش حاجة مخالفة للناموس. يقول لك اما دانيال فوضع في قلبه أن لا يأكل من أطايب الملك ولا من خمر مشروب، مش عايز ينجس نفسه. وبعدين لما جه الملك يقابلهم في الانترفيو لقى هم دول أحسن ناس وأخدهم. بقية الشباب راحوا بقى الحل. عشان كده يقول وجهت وجهي إلى الله السيد طالبا بالصلاة والتضرعات بالصوم والمسح والرماد. دانيال ده كان عظيم جدا، بيسموه صديق الملائكة، ورأى رؤى كثيرة وعاصر ملوك كتير، وكان نديم للملك. نديم يعني الملك لما يحب يعني يتسلى يبعت له يقول له تعالى اقعد معايا سليني، يقول لي كلام فيه حكمة وكلام طيب. وألقي في جب الأسود والله أنقذه من جب الأسود، لأنه كان رجل صوم وصلاة، فكان واصل لربنا. وفي سفر يوئيل قال قدسوا صوما نادوا باعتكاف، اجمعوا الشيوخ وجميع سكان الأرض إلى بيت الرب إلهكم واصرخوا إلى الرب. طالما في خطية منتشرة يجي على طول أحد الأنبياء يقول لهم يلا نصوم. الناس لما تستجيب وتتجمع في بيت الرب ويصوموا يبتدي ربنا يرفع غضبه ويغفر الخطايا. قدسوا صوما، كلمة قدسوا يعني خصصوا، خصصوا هذه الأيام للصيام. عشان كده احنا 55 يوم دول مقدسين للرب، يعني دول بتوع ربنا. أول ما يجي الشيطان يحاربني بأي حاجة أقول له احنا في أيام مقدسة، اختشي امشي من وش. يا ريت نقضي 55 يوم في نقاوة وطهارة وقداسة، وما نعملش حاجة خارج عن وصية ربنا. نقول دي أيام بتاعت ربنا. 55 يوم دول مقدسين. قدسوا صوما نادوا باعتكاف. الاعتكاف معناها ايه؟ يعني ادخل مكان اقفل على نفسي وابقى انا وربنا بس، او ربنا وانا بس. فدي كمان حاجة تدريب حلو بناخده في الصيام، الخلوة. الخلوة دي ليها انواع كثيرة، لان جايز اول ما نسمع كلمة خلوة يجي على بالنا الدير. مش كل الناس متوفر ليهم فرصة يروحوا دير، خاصة الاخوات. لكن ممكن الانسان يختلي حتى في بيته 10 دقايق، ربع ساعة، تلت ساعة، حسب وقتك، حسب ظروفك، أن الإنسان يجلس في هدوء يتكلم مع الله. غير فرصة الصلاة الطبيعية، في فرصة خلوة، اعتكاف. وبعض الناس بيتدربوا على أن يعتكف حتى هو في وسط الناس. يعني واحد راكب أتوبيس ولا المترو وقاعد مركز في ربنا، فهو الدنيا حواليه مش واخد باله من حاجة خالص غير ربنا. معتكف داخل مكان عام مشغول بربنا. لما المسيح قال ادخل
مخدعك واغلق بابك عليك. أبانا القديسين فسروا قالوا ممكن كمان تدخل جوه مخك كده وتقفل عليه ومالكش دعوه باللي حواليك. ادخل مخدعك. لما تكونوا جوه الكنيسة ما تشغلش نفسك بحد، انت الخسران. لو انشغلت بالناس انت الخسران، ويبقى الوقت اللي انت قضيته في الكنيسة محسوب ضدك مش محسوب ليك. الأحسن ان انا ادخل مخدعي جوه الكنيسة، ادخل جوه قلبي وخلي عقلي جوه قلبي واقفل كده وركز مع ربنا بس. في قديسين وصلوا الإحساس ان مفيش في الدنيا غير ربنا وهو، مش شايف حاجة. ودايما اقول لكم على القصة بتاعت الراهب اللي كلفوه ان يقابل بابا الاسكندرية، فذهب من وادي النطرون الى اسكندرية ماشي، كانش زمان فيه يعني مواصلات. قالوا له تروح تقابل البابا تديله الجواب ده وتشوف الرد وتيجي تقول لنا. فراح قابل البابا، اخذ الرد ورجع. فاجتمع حواليه الرهبان، قالوا له شفت ايه في اسكندرية؟ قال لهم شفت البابا. ايوه احنا عارفين انت شفت البابا، لكن شفت ايه تاني؟ قال لهم شفتش حاجة. قالوا له ليه؟ هي اسكندرية بقت مهجورة مفيهاش حد؟ قال لهم وضعت في قلبي الا ارى الا البابا، فانا ما شفتش حد، ماليش دعوه بحاجه. اروح هناك اشتت ذهني، انا رايح لمهمه محدده جدا. فاذا كان واحد لم يرى الناس عشان يرى البابا، فكم يكون المسيح؟ العازر الدمشقي لما ابراهيم ابو الاباء كلفه ان يستحضر عروسه لاسحاق، اول ما راح وقف عند البير وصلى وقال له يا رب انا عايز البنت اللي تيجي تكون عندها روح الخدمه، قال لها تسقيني وتسقى الجمال، هي دي اللي تنفع. ربنا ما كدبش ظنه وامله، فجاب له رفقه. اول ما عملت كده قال يبقى هي دي. انت يا بنتي عندك مكان نبيت فيه؟ قالت له عندنا مكان نبيت فيه. اخدوه عندهم، اول ما دخل حطوا له اكل، قال لهم مش هاكل غير لما اقول قصتي. ايه قصتك؟ قال لهم اللي حصل كذا كذا كذا، وربنا اداني العلامه ان البنت اتصرفت بالطريقه الحكيمه دي. فقولوا لي لو موافقين اخد البنت وامشي، لو مش موافقين قولوا لي عشان ادور على حد غيرها، وهو جاي في مهمه محدده. فقالوا له ان الامر خرج من عند الرب، لا نستطيع ان نكلمك بشمال ولا بيمين. فراح طلع هدايا وادى رفقه وادى العيله واكل. عايز امشي بقى. قالوا له تقعد لك 10 ايام حتى نشبع بالبنت. قال لهم ايه؟ لا تعوقوني والرب قد انجح طريقي. خلي بالك يا لعازر، بلادنا دي بلاد جميلة وفيها آثار وفيها متاحف وفيها فسح. عندنا نهرين دجلة والفرات، وعندنا آثار بابل، سور بابل العظيم، وعندنا آثار برج بابل، وعندنا خد لك يومين تتفسح. قال أنا جاي مش عشان أتفسح، جاي عشان أخد البنت أوديها للعريس بس. فأخذ البنت ورجع بيها. نفسي يبقى عندنا هذا الوضوح في الهدف. أنا داخل القداس عشان أصلي بس، ما عنديش حد في الدنيا دي غير المسيح والمذبح، جسد الرب ودمه، انتهى التركيز. في فرصة أخرى أنا داخل الكنيسة علشان تسبح، مفيش حاجة تشغلني غير التسبيح. الفرصة الثالثة أنا داخل الكنيسة علشان اجتماع، كل أذان صاغية أسمع كلمة ربنا، مفيش شيء يشغلني عن المسيح. ولما أجي كمان أزود في الصيام، إن أنا بقول لكم راكب المترو عشان أوصل شغلي، في السكة أنا هركز مع المسيح، رحلة مع المسيح، فصرت في حالة اعتكاف. واللي بيسوق عربيته ممكن برضه يركز مع المسيح.
يعني في كل الظروف نستطيع أن نعتكف. قدسوا صوما نادوا باعتكاف. اجمعوا الشيوخ جميع سكان الأرض إلى بيت الرب إلهكم واصرخوا إلى الرب. ليه؟ لأن الرب بيقول ارجعوا إلي بكل قلوبكم وبالصوم والبكاء والنوح. الله فاتح الفرصة أن نرجع إليه. أرجو ما نضيعش الفرصة. الصوم الكبير فرصة عودة إلى الله. ارجعوا إلي. طب يا رب لما هرجع ليك هتفتكر لي القديم والجديد؟ يقول لي ولا هجيب سيرة. الكنيسة بتقدم لنا النموذج بتاع الابن الضال، وسميناه الابن الايه؟ الشاطر. لما رجع لأبوه قال له انت اخدت جزء من فلوسك والباقي عندنا كده هتاخده بعد ما اموت، ولا قال له اي حاجة. بالعكس، لما اخوه الكبير ابتدى يعايره بانه اخد امواله وانفق معيشته على الزواني، ابوه قال له ما ينفعش نقول كده. ابني هذا كان ميتا فعاش وكان ضالا فوجد. الله يفرح بعودة الخاطئ ولا يذكر أثامه بل يطرحها في بحر النسيان، زي ما عمل مع أهل نينوى. آمن أهل نينوى بالله ونادوا بصوم ولبسوا مسوحا من كبيرهم إلى صغيرهم. على طول ربنا نظر إلى مذلتهم ورفع غضبه عنهم. في سفر المكابيين يقول ففعلوا كلهم وتضرعوا إلى الرب الرحيم بالبكاء والصوم والسجود مدة 3 أيام بلا انقطاع. ثم حرضهم يهوذا المكابي، ده كان القائد اللي مجمعهم عشان يرجعوا ربنا، وأمرهم بالاجتماع. الاجتماع معناها نبقى مع بعض، محدش يسيبنا. في سفر القضاة حصل ان سبط بنيامين عمل حرب مع بقية الأسباط. يقول لك وأهلك من بني إسرائيل 18,000 رجل إلى الأرض. حرب ملهاش معنى، يعني عيلة مع بعضها. انت بنيامين ده تبعنا، انت ليه بتخبط فينا؟ 18,000 راجل ماتوا في حرب ملهاش معنى. فصعد جميع بني إسرائيل وكل الشعب وجاءوا لبيت إيل وبكوا وجلسوا هناك أمام الرب وصاموا ذلك اليوم إلى المساء وأصعدوا محرقات وذبائح سلامة أمام الرب. قالوا له يا رب يرضيك اللي بيحصل ده؟ حلو قوي ان انا لما يكون عندي قضية مشكلة ارجع لربنا بالصوم والصلاة. كتير من الشعب بيعمل كده، يقول له يا ابونا ممكن عندنا مشكلة معينة، ممكن تسمح لي اصوم؟ يقول له صوم يا ابني ربنا معاك. وايضا في سفر صمويل اجتمعوا الى المصفاة. المصفاة ده المكان اللي كان ساكن فيه صموئيل النبي، واستقوا ماء وسكبوه امام الرب وصاموا في ذلك اليوم وقالوا هناك قد اخطأنا الى الرب. يعني مع الصوم هناك اعتراف بالخطية. ولما مات شاول الملك الشعب أخذوا عظامهم، عظام شاول وولاده والناس اللي مات، ودفنوها تحت الأثلة شجرة في يبيش، وصاموا 7 أيام علامة الحداد. وندبوا وبكوا وصاموا إلى المساء على شاول وعلى يونسان ابنه وعلى شعب الرب وعلى بيت إسرائيل لأنهم سقطوا بالسيف. عندنا نموذج عجيب جدا. أخاب الملك الشرير سبب شره إيزابل مراته، ما كانتش من شعب الله، اتجوز واحدة غريبة فكانت هي محراك الشر. جالوا إيليا ووبخوا. لما سمع أخاب هذا الكلام شق ثيابه علامة الاعتراض والحزن، وجعل مسحا على جسده وصام واضطجع بالمسح ومشى بسكوت
يعني مشي صامت كده حزين على حاله، ان هو وصل للدرجة الوحشة اللي خلت ربنا يبعت له نبي يبكته. فكان كلام الرب إلى ايليا التشبيه قائلا: هل رأيت كيف اتضع أخاب أمامي؟ فمن أجل أنه قد اتضع أمامي لأجلب الشر في أيامه، بل في أيام ابنه. يعني أول ما عمل كده ربنا قال خلاص، صحيح هو في كارثة أنت عملتها، بس أنا هأجل العقوبة عشان خاطر أنت اتضعت أمامي بالصوم والتذلل. وأيضا جاء هكذا في سفر المكابيين: صاموا في ذلك اليوم وتحزموا بالمسوح وحثوا الرماد على رؤوسهم ومزقوا ثيابهم. الله على طول يقبل الإنسان المنكسر. افتكروا قصة الفريسي والعشار. العشار واقف بيقرع صدره ومطاطي راسه وبيصرخ: قال لهم ارحمنا من الخاطئ. نزل إلى بيته إيه؟ وبرر. لما الناس سألوا المسيح: لماذا نصوم نحن والفريسيون كثيرا أما تلاميذك فلا يصومون؟ قال لهم يسوع: هل يستطيع بنو العرس أن ينوحوا ما دام العريس معهم؟ ولكن ستأتي أيام حين يرفع العريس عنهم فحينئذ يصومون. عشان في ناس كتير يقولوا: ايه فايدة الصيام؟ ايه لازمة الصيام؟ كل يوم صيام. المسيح نفسه قال ان احنا هنصوم، وقال عن الشيطان: اما هذا الجنس فلا يخرج بشيء الا بالصلاة والصوم. معناها ان الشيطان نفسه بيتهز. وخلي بالكم ابائنا دايما يقولوا لنا، مش ابائنا العواجيز الكبار بتوع القرون الاولى، ده لغاية الاجيال اللي احنا عايشينها، يقولوا الصيام كبير شيطانه كبير. يقعد يعني يتنطط كده زي الفول على النار، فما بيهمناش، يعمل اللي يعمله. في عصر الرسل في سفر الأعمال: بينما هم يخدمون الرب ويصومون قال الروح القدس: افرزوا لي برنابا وشاول للعمل الذي دعوتهما إليه. كلمة هنا يخدمون الرب في أصلها اليوناني معناها بيعملوا ليتورجية، اللي هي القداس، اللي هي اسمه الخدمة المقدسة. فكانوا بيصلوا قداس وهم صايمين، فربنا قال لهم الروح القدس تتكلم على لسان حد من الموجودين: هاتوا برنابا وشاول افرزوهم للعمل الذي دعوتهم اليه. فأخذوهم ووضعوا عليهم الأيادي وأرسلوه. حينئذ فصاموا حينئذ وصلوا ووضعوا عليهما الأيادي ثم أطلقوهما. بولس الرسول لما كان في السفينة، شوفوا النص ده جميل في سفر أعمال إصحاح 27: لما مضى زمان طويل وصار السفر في البحر خطرا، إذ كان الصوم أيضا قد مضى. يعني ايه الصوم قد مضى؟ يعني كان في فترة صيام وعدت. إذن أيام الرسل كان في صيامات محددة، هنصوم من كذا لكذا. ساعتها بولس قال لهم: اوعوا نخرج بالسفينة لأن هيحصل كارثة في السكة. ما سمعوش كلام بولس وركبوا السفينة وحصل لهم الأزمة في السكة. يقول: فلما حصل صوم كثير حينئذ وقف بولس في وسطهم وقال: كان ينبغي أيها الرجال أن تذعنوا لي، تسمعوا كلامي، ولا تقلعوا من كريت فتسلموا من هذا الضرر والخسارة. لكن ما سمعوش الكلام. أيضا من ضمن تعاليم معلمنا بولس الرسول: لا يسلب أحدكم الآخر إلى أن يكون على موافقة إلى حين لكي تتفرغوا للصوم والصلاة ثم تجتمعوا أيضا معا لكي لا يجربكم الشيطان لسبب عدم نزاهتكم. دي تعليمات للمتزوجين. ومعلمنا بولس قال: أقمع جسدي وأستعبده حتى بعدما كرست للآخرين لا أصير أنا نفسي مرفوضا. أقول له: تقمع جسدك إزاي يعني؟ يقول له: أديله مقدار من النوم ومقدار من الأكل. مقدار، مش كل اللي يطلبه نديهوله. طبعا بولس الرسول ده كان أنشط واحد، جري كان من حتة لحتة يكرز بالإنجيل.
مع ذلك يقول أقمع جسدي وأستعبده. في نصوص كثيرة عن الصيام، بس كده كفاية عشان الوقت راح. ربنا يبارك، وبإذن الله يكون صيام غير كل سنة، مليان بالاعتكاف، بالخلوة، بالتوبة، بقراية الكتاب المقدس، بالتسابيح، بالقداسات، بالصمت والهدوء، كل الممارسة الروحية الجميلة دي. اقروا كميات كبيرة من الكتاب المقدس. كل سنة وانتم طيبين، لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد آمين.